التونسي ورشيد سكيني. قول. الشعب المغربي هو الشعب الحر الذي يحب الوطن ويحب الملك. هذه القوى الظلاميه والعدميه التي لا تؤمن بالديمقراطية ولا بالاستقرار تستقبل دافع الشعب المغربي، ولكن الشعب المغربي كان دائما بالمستوى ويميز من يحب الاصلاح ومن هو ضد الاصلاح، وعاش الملك. ونزيدكم اخوتي، حنا مغاربة حرين كنبغيو سيدنا، سيدنا قال نعم غنقولوا نعم. حركة 20 فبراير بيناتنا غير المخزن، والمخزن اللي كتعايرو هو اللي حاميها. شكون اللي حاميكم 3 شهور؟ الله يجعل البركة. سالينا عاش الملك، سالينا عاش الملك، عاش الملك. السلام عليكم، تحية من عزيز المكناسي، تحية احترام وتقدير جميع المغاربة الأحرار اللي هما شعب مغربي كيبغي سيدنا محمد السادس. من مور الدستور اللي تقال ما بقات حتى خرجه تتصلح. حركة 20 فبراير 3 شهور وانتم كتخرجوا. اليوم اضطرينا في مكناس نتعرضوا لكم لانكم ما كتمثلوناش وما كتهضروش بسميتنا وما عندنا بكم حتى علاقة. الراية ديالنا حمراء بيضاء، انتم الراية ديالكم كحلة وبيضاء، حنا الراية ديالنا حمراء. عاش الملك.